أمس شاهدت طفلة بباب عباس تبكي وظلت تعاين علي، قلت لو ضايعة لو ترفت إحساس ويم القمر تبكي على السبيل. أمس شاهدت طفلة بباب عباس تبكي وظلت تعاين علي، قلت لو ضايعة لو ترفت إحساس ويم القمر تبكي على السبية. قلت لها حجابك أفتخر بيه وبهاي العباية الزينبية، والله ونعم منك والدك وين؟ قالت لبى فتوى المرجعية، وقبل سنين ابوي استشهد وراح وعرفته بعد ما من جيه، وجيت اليوم ازور القمر عباس واطلب حاجتي واطلب هديه. حفل تكليفي باكر يحضر وياي لان امي على فراش المنية. قلت لها بحجابك يفرح هواي، قالت ليش ما نفرح سويه؟ قلت لها سهم بعيونه ما يشوف، قالت لي واذا حلفه برقية. رجعت قلت لها راسه مصاب عامود ولحد الان كاسر ظهره خيه، اضمن لك تحضر روحه وياك ويمسح دمعك بكل مغربية. شو تقولين؟ حضرت روحه لو لا؟ تحضر روحه بالروح الوفية. غمض عيونك، غمض عيونك، تركزين بالصوت، بقلبك سمعي نبرة صوته هي. أنا تمنيت تجو ألقي التحية بس مقطعات جفوف ودي، لكن دزيت خدام اللي يحضرون لأن أنا أعتبرهم من نبي، وهذن الأمهات الزينبيات إلك خليت لك يمهن وصية. حجابك خيطن جفوف عباس العليهن باكي عيون الزكية، اللي يقلك بتمن تقلي له عباس عني يقول بنت المرجعية، اللي يقلك شو اسمك تقلي له موجود مشروع الورود الفاطمية. وذا عينك اشتاقت والدك يوم بس اتذكر ايش قالت رقية، ايش قالت رقية؟ انا المذبوح ابوها وباسته بنحره، وانا الشافت الخيل تسحق بصدره، انا المحتر قديها ويا الخيم بالنار، وانا الحافية تسحقت على الجمرة. رقية انا عزيزة قلب ابوي حسين، الدوم يقول عني تشبه الزهرة، انا المذبوح ابوها وباسته بنحره، وانا الشافت الخيل تسحق بصدره، أنا المحتر قديها ويا الخيم بالنار، وأنا الحافية السحقة على الجمرة. رقية أنا عزيزة قلب أبوي حسين، الدوم يقول عني تشبه الزهرة، وأنا مثل أم حسن هم سطرتي على العين، ولحد الآن عين مورمة وحمرة. أنا بطول الطريق من الخيم للشام أفرفح عالرمح واختنق بالعبرة، أميل ما شفت راس الحسين يميل، يتفطر قلبي مثل شفاف المفطرة، أباوع عالدلال مطشر على القاع، بس الحزن ملتم كل من وصبره، وباوع عالسلة بترجيتي من بعيد. يراويني التراجي وخاطري كسرة، ما هم التراجي التوجع الشمات، مرات الطفل ينذبح من نظرة، سنين صغار من عمر اليتم للموت، لكن جرحي بالطف ما حد بكبره. آخ من الخرابة وآخ ليل الشام، آخ من الحزن والشوق والذكرى. أتذكر قبل وقت انتظار حسين يفق ذرعان لي وانترس بالبشرة، صح كنت انتظر، بس انتظر عالباب يجي شايل محنة فاطمة بصدره، لكن بالخرابة منيلهم بيبان، قعدت على التراب انتظر هالمرة، جابوا راس ابوي بطشت واحتاريت، رغم خنقة الشام بريتها بعطرة، اشبقت راس الابو لحد ما متت وياه، تعيش وياه تموت وياه عالفطرة. هاي انا رقية بغربتي من الشام، للي يواسب مصاب حسين منتظرة، انطم راد كل واحد بكى على حسين، انطم راد كل واحد بكى على حسين، واحضر شدته وآن أحضر بقبر آبائي وبناتي. شكرا لدموعكم هذا، والسلام عليكم ورحمة الله.